اليوم الكاف وقفات الحكم التونسي الصادق السالمي، الحكم الاخير اللي كان حكم المقابلة ديال المغرب والبرازيل، وواحد الحكم اخر بوتسواني سميتو جوشوا بوندو. هاد جوج توقفوا، واحد توقف 3 شهور وواحد توقف 6 شهور، يعني على حسب واحد الاخطاء داروهم في الاقصائية ديال كاس افريقيا 2023. السؤال اللي غادي نسولو حنا، هادو داروا اخطاء وتعاقبوا. واحد الحكم في البطولة ديالنا قالوا باللي راه ما دارت حتى شي خطا، بالحق اختفى الى الابد، لا القسم الاول لا القسم الثاني ولا القسم الثالث. الحكم هو منصف الزين العلوي، يعني الجامعة حكمت باللي الاخطاء راه ما كان حتى شي خطا في المقابلة اللي دار ما بين خريبكا واولمبيك اسفي والقضية ديال البطاقات وداك الشيء، وباللي حكمت لصالح انه اسفي تاخذ الرجاء ما تسال والو. ولكن المشكلة شنو وقع لهذا الحكم؟ تصنت. l'affaire ديال ماتش ديال السوالم وسميتو واسفي. هذاك l'arbitre اللي كان في ديك المقابله، شنو سميتو؟ سؤال ما في منصف زين العلاوي. زين العلاوي. خلوه بوحدو بحال ما عنده ما عينو حد، بحال ما تابع لحد، خلوه بوحدو وخرجوا عليه. لا راه هو تحمل المسؤوليه، لا في العوض فاش يخرجوا ويدافعوا عليه ووقفوا معاه لانه واحد منهم، طرف منهم، خلوه بوحدو بحال شي ولد عنده با ومو وخرج كيدار مسكين وما لقى لا باه لا مو لا خو، ما لقى حتى شي واحد يدافع عليه، خلوه بوحدو. في العوض فاش هما يحميوه، اش خويا اش داكشي، هاد الحكم هي مالو، اش دارها هو ديال في الاصل هما خصهم يترافعوا عليه، ماشي هو يترافع على ما راسه. يترافعش على راسه. راه هذاك في الأصل. كيمثلكم، راه ديالكم. وبغاو راه ديالكم. وروجوا بانه ما خداش حتى l'autorisation، مشاو قالوا لرئيس الجامعة ولا قالوا للناس راه ما خداش، مع العلم انه خدا l'autorisation وقالوا لي خصك تخرج باش تشرح، وخرج السيد وشرح. علاش تخلي حكم يخرج في هذا الشيء وهو عارف شنو دار وانتم عارفين شنو درتو؟ علاش؟ واش باقي الحكم يتيق فيك؟ انت ما كتدافعش عليا، ما دافعتيش عليا، انا اللي معاك. خرج الحكام. ما تحمينيش. ما تحمينيش. انت ما حميتينيش وانت عارفني وعارف الماتش كي داز وعندك التقرير وكيوصلوك حد قال كيوصلوا كاع التقارير، التقارير اليدوي كيوصلوا كل شيء، وما قدرش يقول حاجة وحده في هاد l'affaire. ونهار اللي جا لهاد l'affaire بقى كيدور ويجيب الدورة من هنا ويخرج من هاد الزنقة ويدخل في هاد الدريبه ويمشي لديك الزنقه. علاش؟ pourquoi؟ واخرج دافع على الحكم ديال السي. خصو يدافعوا على الحكم، راه ملي راه كتحس بان مؤسسة مغيبه، لان المفروض انا بالنسبة ليا حكم غتنوض عليه ضجه، ما نتسناش ديك أول اللقاء واحد باش نقول يخرج. خص أنا. بلاغ وبالتفاصيل، بحال كتكلم يعني بلاغ كيعطي التفاصيل على اشنو واقع وشنو، باش يحسوا الحكام بان راه عندهم مؤسسة كتحميهم. الله يعطيك لا الصحة. مؤسسة كتحميهم، الانتقادات من كل شيء. كيفاش بغيتي هذا الحكم هذا يكون؟ ودي، والخير فيما اختاره، والخير فيما اختاره والله. يعني السؤال اللي كيطرح هو شنو السبب اللي خلاهم يمسحوا هذا الحكم من لائحة التحكيم إلى الأبد؟ هو واحد الخرجة دارها في منبر إعلامي، هو خرج خدا la permission ودار داك الخروج، ولكن المشكلة أنه تحاكم بسبب هذا الخروج. ولكن الأخطر هو الكلام اللي قال. نتصنت. كاين الإلكترونية، الورقة الإلكترونية التي تم ملؤها باش من الشركة على أساس إيش؟ الورقة اللي صيفط لهم أنا اليدوية. مزيان. وهذيك كذلك ال rapport هو اوتوماتيك كيتجينيرا. تا هو الكتروني هذا. دابا في 26 انت ما صيفطتيش اليدوي. ما صيفط حتى شي حاجة يدوية انا. دابا ترونسفيريت، السيد عمر. دابا انت عاب شوية الله يرحم باك، حيت هذا الشيء مهم باش نركزوا معاه. دابا انت le 26 صيفطتي للشركة، السيد اللي في الشركة اللي هو خدام معاك assistant، صيفطتي ليه الورقة التحكيمية. الورقة التحكيميه ديالك اليدوية. اليدوية. إيه. هو رد لك تصويره، غير تصويره، هي تصويرة. صيفطتيها لي في واتساب، صورتيها صيفطتيها لي. من بعد هو رجع لك الكترونية. الورقة الالكترونية ديال والتقرير الالكتروني. والتقرير الالكتروني. حيت طلع من عمرهم ال système. حيت كنقدر نطلعوا انا من ال système لو عندي l'accès ليه. فهمني مزيان السي العماري. فهمت. لو عندي l'accès ليه انا ما نخدم حد. لو كان عندي l'accès ليه وعندي la main عليه، غتعمر غادي وتصيفط نعمر راسك. ونفيريفي مع راساتي بشوية عليا، وغيكون هذاك هو rapport معتمد bien évidemment نسهر عليه. c'est très très bien. d'accord. مزيان. انا ما كندير الا حلقة وصل في هذه la période ديسي. ماشي الملأ، الارسال. مزيان. علاش مشيتي درتي التصحيح ديال الورقة صححتيها في le 30؟ اشنو صححت؟ الورقة الالكترونية. لا، ما صح. عندي la main عليها باش نصححها السي العماري، ما عنديش la main عليها انا اصلا باش نعمرها باش نصححها. J'ai pas de ما عنديش لا mot de passe، ما عندي لا login باش غنصلح. واخا، ماشي انت اللي صححتيها؟ لا، ماشي انا. وعلاش صيفطتيها من الايميل ديالك؟ وقلت لك transfert. لا، le 30، انا كنهضر على le le 30. 30 ما صيفط حتى حاجه، le 30 الكترونية ما صيفط حتى حاجة في le 30. انت سي العاب شنو؟ لا، تعرف شوية. أنا حيت معاك. كاين 26 وكاين 30. حنا قالوا لنا صيفطتي في 26 وعاودتي ريكتيفيتي وصيفطتي في 30. مزيان، دابا لا، شنو؟ عرفت شكون اللي قال هذا الشيء؟ pardon، بلاتي نكونوا مزيانين. هذا الشيء قالوا التقرير ديال الشركة المختصه. هي. لا، خصني ناكدها، اللي تم ارساله للسيد رئيس العصبه، يعني انت رئيس العصبة اعتمد على معطيات هي مكتوبه، باش الله يخليك كل واحد يشوف. لا، ما عليه والو باش ولكن انت اشنو كتقول؟ 30 ما صيفطتي حتى شي ورقة الكترونيه، ما لا. ركتي؟ ما كاين حتى ورقة الكترونية وما كاين حتى تقرير الكتروني في 30. كاين le rapport ديالي انا اللي صيفط، اللي هو يدوي. صوبت، bien évidemment كنقولوا يدوي، كنصوبوا أنت اللي في Word تريتي. وكان هذا je le signe، هذا كنصيفطو par mail. شنو صيفطتي دابا انت في le 30؟ Le rapport ديالي اللي مسؤول عليه انا، rapport اللي وشنو صلحتي في le ما 30؟ صلحت حتى حاجة في 30. انا درت شي حاجة باش نصلح؟ السي العمر، ما درتش شي حاجة باش نصلح. اذا الورقة اللي تصلحات منين مشات؟ اللي الورقة الثانية اللي تصلحات؟ الالكترونيه. الالكترونيه. وداك الشيء سول الشركه، هي اللي مكلفة بداك الشيء. انا ما نقدرش نقول لك السي بالعودي. الشركة اللي عندهم العمل، اللي عندهم المسائل، هما اللي يقدروا يجاوبوا. شي تقرير اخرى ولا شي حاجه، انا ماشي انا نقدر نقول لك هذا الشيء. انا ما عنديش la main باش نعرف شنو اللي صح، شكون اللي صح. زعما هذا الواقع انا. شوف هنا السي العماري، باش نكونوا واضحين، ها قلتي العملة ديال الحكم هو الصدق، ياك؟ حنا هنا شوف. والسمعه. والسمعة. السمعة ديالو. راه قلتوها. السمعة هي اهم حاجه. شوف، انا نثبت عليا غير الصدق، fois بني ناقص غير واحد 10%. انا كنقول انا نحاكم نفسي، ما خصنيش يكون عندي مكانه هنا في الجسم ديال التحكيم. C'est normal. باش نكونوا واضحين، هذا الواقع. ولا قلتي عقوبه قاسية لان السي العودي، باش نبسطوا شويه، قلتي عقوبه قاسية تصدي العلاوي، اقصى عقوبه انا غنعطيها راسي لو انني ماشي صادق في هادشي، انا نعطيها عقوبه وغادي ننسحب من الميدان ونطلب من الناس تسمع. Non، انا متاكد من الامور ديالي وعارف راسي شنو كندير. D'ailleurs شنو وقع لي؟ وانا جاتني bien évidemment اللجنه، انا بعدا ما تكلمت اليوم حتى خرج حكم من اللجنة اللي حنا كنحترموا الهيئات، لان انتم يعني كان انت دابا اللي دخل لنا الشك. لا، بلاش نكملها. انا نقول لك. عافاك. انا السؤال كان مهم. انا خليني هذه واهم من هذه، رغم انني ما عرفتش شنو غتقول. المهم غير سمعنا السي العمري، لان ملي دوا معايا الناس ديال اللجنة التاديبيه مشكورين على اللباقه ديالهم وعلى الاحترافية ديالهم، ماشي كنرميهم بالورود، يعني الناس pragmatiques، يعني كيتعاملوا معاك كما كتقول، كاينش الغموض، داكشي واضح. الله يخليك، ها شنو وقع، الورقة الالكترونية عندنا واحد التقرير الكتروني يناقض. انا جيتهم بالصراحه، قلت لهم انا لا اقوم بملئه وقد يتضمن اخطاء، قد يتضمن، لانه ماشي انا اللي كنصاوب عليه، هذاك التقرير الكتروني بوحدو. d'ailleurs انا ما عرفتش كيفاش بدا التقرير بدا، يعني هذاك ماشي غير معتمد، وكان هذاك الشيء ماشي ما كيخصنيش انا، على انه كان في le dossier عند. المهم انا التقرير اللي كان هذا مشكل هذا اخر، نقطة اخرى. هذاك قلت لهم انا التقرير ديالي اللي هو رسمي واللي هو اللي صيفطو، عندي la lettre، عندي la reçu ديال la lettre ديالي recommandée، وعندي bien évidemment l'envoi، عندي notifié. انا اي rapport كنديرو انا كان imprimer وكندير فيه. اللي نوض الشك هو ان الشركة والسي بالقشور قال لك صيفطتي جوج ديال les rapports، وعندهم هما قلتي لهم ماشي انا اللي عمر بالقشور ما قالش. هي ديال الشركة اللي قال. شوف، السي بالقشور هو اللي قالوا لينا، ما طلعش علينا. ولكن قال بالقشور اللي قالوا. اعتمد عليه. حنا شوف، هذه نقطة واضحه، هو c'est lui le boss، c'est lui le patron. قال سول الشركه، قال لهم عطوني المعطيات، عطوه المعطيات. المعطيات كتقول بانك، وهذا هو الاختلاف، هما اللجنة قلت لها انا ماشي انا اللي عمرت، ولكن الشركة والسي بالقشور قال لي بانك صيفطتي deux mails. دابا واش فهمتي؟ واخا، معاك. دابا انت قلتي واحد القضية مهمه، قلتي انا le patron هو ال patron على الشركه. ملي طلع هذا عطاوه المسائل، انا le patron ديالي حتى انا هو السيد المدير الوطني. ملي bien évidemment طلب مني التقرير في الحال، ملي جاني اتصال هاتفي في الحال، ما كملتهاش 2 دقائق ثلاثه، ترونسفيريت ال mail، وما يعني الامور واضحه، يعني ال mail ديالي رسمي وما كانت حتى شي حاجه. يعني انا كنتفاجئ، انا بحالي معكم كنتساءل، هذاك التقرير الالكتروني اللي يشوبه خطا. ماشي ديال 30، ديال 26. انا 30 كاع ما كنعرفوها. غير دابا واحد القضيه. انا كنقول لك انا خطا هذاك اللي خرج وتامبريما وتحط par exemple، والله اعلم، انا ما عرفتش خرج ولا ما خرجش. المهم انا وهذاك التقرير بغيت نعرف انايا على ما عرفتش انا علاش لحد الان، ولكن sachant que باش نقول لكم واحد القضية مهمه. 26 صيفطتي، بالنسبة لهم صيفطتي الغلط، ولكن في 30 صيفطتي الصحيح. صيفطتي الصحيح. ولكن شنو هو 30 هذا اللي في 26؟ شنو انا صيفط؟ التقرير اللي دوينا على هذا الموضوع. دابا انا كنقول لك انا اللي transféré. reçu en transfert. مزيان، c'est très très bien. انا 30 كيقول لك عاودتي صيفطتي هذيك، صححتي الغلط. غلط صححته في شي حاجة انا لا ما عنديش عليها l'accès، ما عندي عليها فاش انا صححت. انا صيفط un envoi ديالي ديال ال mail ديال دابا واش داكشي اللي صيفطتي يعني العصبة الاحترافية ما عندهمش شي mail كيخصك في 30 من غير ال mail اللي صيفطتي فيه التقرير ديالك الاصلي. لا، 30 فيه 30 un seul mail وباقي mail ديال اللي فيه un seul document فيه document التقرير اليدوي، plutôt الورقة التحكيم اليدويه، وكذلك التقرير الذي بداته. الله يرحم لك الوالد، اشرح لي هكا مزيان. دابا في 30 26 درتي transfert الالكتروني. الالكتروني اللي ما اللي صيفطوا لك. مزيان، ولكن في 30 واش عاودتي الالكتروني ولا صيفطتي شي حاجة اخرى؟ كيفاش نعاود الالكتروني وانا ما عنديش la main على الالكتروني؟ ما عنديش l'accès الالكتروني، ما عنديش l'accès الالكتروني. كيفاش غادي نعمل؟ كيفاش غادي ن modifier؟ علاش هما قالوا لنا بان عندك ال login، عندك mot؟ شكون هذا اللي قال لك؟ الشركه. الشركة اللي قالت. ايوا الشركة تثبت، ما تثبت هذا الشيء السي العمر، تثبتوا ولا تثبتات على انني درت تغيير. هذه مهمه، انا كنعرف هذا الشيء. مهمه. كيعجبكم مزيان. كيعرف تغيير. اسمع اسمع، اذا ثبت على انني اللغة العربيه. تقرير، لا، bien évidemment، بغيتي ماشي مشكل. لا، قال لك اللغة العربية bien évidemment. لا لا، عرفتي علاش؟ شوف السي عمر، لا، السي العمر ماشي بدات القضية ديك تك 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 تك. شوف، هذاك الشيء كاع ما كاينش اشكال زعما، ماشي مشكل، لانه باش نكونوا واضحين، التقرير اللي قلتي دابا ديال الالكتروني، الا ثبت عليا انني ولا غير مرة واحدة على انني انا اللي كان je le renseigne، انا كما قلت لك الصدق هو هذا. هذه ça veut dire انا كذبت، que داكشي اللي قال السي بلعودي avant صحيح هذا. donc انا ما عمرني عمرت شي ورقة تحكيم الكتروني، وما عمرني، بلاتي عارف نكمل لك، عمرت شي تقرير الكتروني وما عمرني صححت. بما انني ما عمرني عمرت، ما عمرني صححت. مزيان مزيان، c'est très très bien. انا السي لا، متفق معك، اللي ما باغيش ينخرط ما عندنا ما نديرو. لا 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 لا، ما لا، ماشي اللي ما بغاش ينخرط. واش غنسولك سؤال، واش هاد الحكام دابا انتم 12 علاش ما درتوش rapport مثلا للعصبه، تقولوا لهم هاد الحكام راه ما بغاوش ينخرطوا وما عندهمش l'application؟ متفق معك. دابا هاد النقطة هي اللي تشارت justement في هاد les derniers jours، هذه هي النقطة اللي تشرنا عليها في دابا شوف، حيت دابا فاش كتولي تهضر على حنا دايرين application باش يكون فيها جميع المقابلات، اذا دابا كاينين مقابلات دايرين لهم la saisie وكاينين مقابلات ما كاينش فيهم la saisie كاع. لا، كاملين فيهم la saisie. كيفاش كاملين فيهم la saisie؟ لا، كتكلف بهم الشركه، كاين un compte. منين كتعمر؟ كاين un، بلاتي بلاتي، اسمح لي، كاين un compte arbitre، d'accord، وكاين compte associé الشركه، واللي كنعرفوا ب la traçabilité ديالو شكون اللي عمر، واش compte ديال الشركة ولا ال compte ديال الحكم. نعطيك كمثال، الحكم، الماتش ديال الحكم ديال مصطفى العلاوي، saisi هو la modification دارتها الشركه، oui، saisi هو la modification دارتها الشركه، oui، saisi هو la modification دارتها الشركه. مسلمة من المسلمات أنه من بعد كل مباراة في البطولة الوطنية ديالنا، في النهاية ديالها كتكون واحد النتيجة حتمية على أنه فريق من الفريقين هو الجمهور ديالو كيخرج بالنتيجة ديال قالب، كيدي معاه قالب، وفريق آخر كيخرج ناشط، كيخرج الدنيا زاهية هو والجمهور ديالو. دير بالك وفكر لقاش الخبر، عمر ولد موكا ما يكون كيف طير الحر.